نفوتو دابا لو كا ديال 3 فاريابل. دونك ناخدو اون فونكسيون. دونك عندنا f1 وركزوا في لو كا ديال 3 فاريابل حيت غادي ناخدو 5 ديال لي زيكزامبل. هادي نعطيكم كل يعني كل خاصيه نعطيكم اكزامبل حيتاش كاين اللي في الطابلو كيكون هكا على هاد الشكل، يعني كيكون اوريزونتال مثلا واحد، كاين اللي كيكون فيرتيكال واحد، كاين اللي كيكونوا 4 متجامعين دونك كلهم، وكاين اللي كيكونوا متفارقين مثلا كنلقاو جوج هنا كنلقاو جوج هنا كنلقاو جوج هنا. دونك كاين بزاف ديال الحالات في لا فونكسيون ديال 3 فاريابل. داكشي علاش كملوا الله يخليكم الفيديو باش تشوفوا كاع الحالات اللي يقدروا يطيحوا، وباش ما يكونش عندكم فيهم مشكل. ساهلين ماشي شي حاجه، غير خاصكم تركزوا فيهم وصافي. دونك نبداو بلو كاس ساهل. دونك ناخذوا اون فونكسيون مثلا عندنا a0 بار a1 بار a2 بار. عندنا a0 بار a1 بار a2 بار بلس a0 بار a1 بار a2 مثلا. نكتفيو بهاد لا فونكسيون هادي. دونك غادي نخدمو هاد لا فونكسيون. دونك قلنا عندنا 3 فاريابل دونك 2 على بويسونس 3. دونك غادي نديرو الطابلو ديال 3 فاريابل اللي هو هذا. دونك غادي نديرو بحال هكا. شنو كنا قلنا قبل؟ كنا قلنا هذه هي لاكاز ديال لي فاريابل. دونك شنو عندنا a0 وال a1 وال a2. دونك عندنا 3 ديال لي فاريابل. دونك غادي نديرو هنايا a0 a1 وهنا غادي نديرو a2. دونك كما كنعرفوا هنايا كنديرو 0 1 وهنا ملي كتكون 2 على بويسونس 3 هنا كيكونوا 8 ديال لي شيفر. دونك شنو كنا كنديرو 0 0 0 1 1 1 اي 1 0. دونك نكملوا الطابلو ديالنا بحال هكا بحال هكا. الوغ من بعد شنو كنمشيو نديرو؟ كنمشيو نشوفو هادو شكون فيهم الزيرو وشكون فيهم واحد غير في الوسخ ديالنا باش ما نغلطوش. دونك شنو غادي نمشيو نديرو؟ عندنا هادي فيها البار والبار والبار دونك سي 0 0 0. هادي البار والبار دونك 0 0. هادي ما فيهاش البار دونك صافي دير 1. دونك شنو غادي نمشيو نديرو؟ عقلوا مزيان. دونك شنو عندنا هنايا الفاريابل a0 وال a1. دونك a0 وال a1 خاصها تكون 0 0 0 مع ال a2. دونك ها هي 0 0 0 مع ال a2. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي يعطينا هنايا واحد. نعاودها. عندنا ال A0 وال A1 فيهم 0 0. دونك ها لاكاز اللي فيها 0 0 نمشيو نلاقيوها مع لاكاز اللي الA2 ديالها حتى هي فيها 0 حيتاش عندنا البار. علاش قلت لكم هادو تبقاو ديروهم في الوسخ باش ما تبقاوش تدوخوا راسكم بهادو. يعني صافي لو فيت انكم كتكونوا متاكدين ان الوسخ اللي حطيتوه في هادو ولا غير بقى مراصص من الفوق، يعني هادي راها 0 0 0 مع هادي 0 0 1 صحيحه سي بون. كتمشيو غير هكا وكتبقاو خدامين. دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا 0 0 0 ها هي 0 0 0 ها واحد. عندنا هنايا 0 0 1 دونك 0 0 1 هنا ندير واحد. دونك ما تبقى كله غادي يمشي دي 0. دونك غادي نديرو هنايا كلشي دي 0 بحال هكا. علاش؟ حيتاش هادو خاويين لا فونكسيون كملت لنا هنايا. دونك غادي نمشيو دابا نجمعوهم باش نشوفوا الريزولطا ديالنا شحال كيساوي. قلنا كنونكادريوهم بحال هكا باش يكونوا باينين. هادي اونكادريوها حتى في يعني حتى في لي جور ديال دي اس ولا ليكزام، يعني هكا كيتخدم طابلو كانون. يعني دائما كنونكادريو داك الريزولطا اللي كيكون لداخل. فين ما كاين شي واحد كتلقاوهم اونكادري. دونك شنو غادي نمشيو نديرو؟ غادي نديرو f1 شنو كتساوي لنا. دونك في هاد لو كا عقلوا مزيان. لو كا اللي كتكون فيه في لا فونكسيون ديال 3 فاريابل. عقلوا مزيان في لا فونكسيون ديال 3 فاريابل لو كا اللي كتكون فيه الريزولطا ديالنا ولا ديك الان ان دوك الجوج اللي كيكونوا تما كيكونوا فيرتيكال. شنو غادي نمشيو نديرو؟ غادي نمشيو نقراو الفوق شنو كاين بحال دو فاريابل. دونك شنو تعطينا هنايا في الريزولطا؟ دونك f1 غادي تساوي لنا شنو عندنا هنايا؟ هذه هي a0 وهذه هي a1 حيتاش هي a0 راه على اليسار دونك هذه صافي دير a0 والa1 راه على اليمين صافي دير a1. ولكن بويسكو راه 0 دونك غادي نديرو البار. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو هي a0 بار a1 بار. دونك علاش؟ حيتاش راه عندنا هنايا a0 بار a1 بار. لو كان نقراو هذه نعاودها هي a0 بار a1 بار. دونك مي كتكون لو كا ديال اون فونكسيون 3 فاريابل كتكون فيه الريزولطا ديالنا فيرتيكال كنقراو اللي في نفس لا رونجي. دونك اللي في نفس لا رونجي راه عندنا a0 بار a1 بار وكيكون هذا هو الريزولطا فينال وهذه هي ليكواسيون سامبليفي. دونك شفنا هاد لو كا هذا. نمشيو دابا للدوزيام كا اللي يقدر زعما اللي يقدر يتطرح. دونك نبدلو غير لا فونكسيون عندنا هنايا. غادي نديرو ان اوتر اكزامبل بنفس لو كا ديال نفس لو بروميير كا باش تفهموا اكثر. دونك ناخذوا اون دوزيام فونكسيون. دونك لا فونكسيون دو شحال تساوينا؟
تساوينا مثلا A1 A0 A2 بار بلس A1 A0 A2. دونك عندنا هنايا A0 A1. دونك هنا راهم مقلوبين. هي ماشي مشكل الا خليتوهم، غير من الاحسن يعني تبعوا هاد لوردر هذا اللي كاين هنا باش نتوما ما تصعبش عليكم تحلوا ليكواسيون، ماشي على شي حاجه واحده اخرى. دونك شنو غادي نديرو هنايا هي A1 A0. يعني من الاحسن يعني باش تكون كيما نقولوا باش تخدم اليز لوردر اللي يكون عندك هنايا تبعوه هنايا غير في هاد لو كا هذا. بغيت تقلبوا ماشي غلط صحيح، غير باش ما تغلطش وصافي. دونك شنو غادي نمشيو نديرو؟ غادي نمشيو قلنا هنايا كنكتبوا لي فاريابل ديالنا ها هما. كنكتبوا هنايا شنو عندنا. دونك شنو عندنا هنايا؟ هادي راه 1 1 0 1 1 1. دونك راه عندنا بحال هكا. علاش؟ حيت هذه هي الوحيده اللي فيها البار. دونك درنا هنايا 0. دونك شنو غادي نمشيو نديرو؟ عندنا A1 A0 فيها 1 1 وخاصها تلقى في A2 مع 0. دونك شنو غادي نمشيو نقلبوا A1 0. دونك ها هي 1 1 0 غادي تجي هنايا يتلاقاو هنايا في هاد لاكاز هادي. دونك ها هما A1 0 ها هي هنايا 1. دابا عندنا A1 1. دونك A1 1 راها هنايا. فوالا ما تبقى كنديرو دي زيرو حيتاش ما كيعنيو لنا والو. دونك شنو غادي نمشيو نديرو؟ غادي نمشيو نونكادريو لو ريزولطا ديالنا اللي لقينا هنايا. فوالا يعني كيما شفتوا هادشي ساهل، ماشي ما فيهش شي حاجه اللي واعره. دونك هذا كان يعني غير خديت ان دوزيام اكزومبل نفس لو كان الاول. دونك شنو قلنا في لو كان الاول؟ قلنا ملي كتكون شي حاجه هكا فيرتيكال كنقراو اللي في نفس لا رونجي. دونك شنو عندنا هنايا اللي في نفس لا رونجي؟ عندنا اف دو شنو اللي تساوينا ليكواسيون اللي تساوينا A1 A0. هي A1 A0. علاش ما درناش البار كيما الاولى؟ حيت الاولى كانت تحت عندنا هنايا في 0 0. داكشي علاش درنا البار. مي بويسكو هنايا تحت عندنا في 1 دونك ما كنلاش نديرو 0. دونك هادي نقراوها A1 هادي نقراوها A0. دونك لا فونكسيون تيغال F2 تيغال A1 A0. دونك كانت هذا هو لو كا. درنا دو زيكزامبل ديال البروميير كا. في لو كا اللي كيكون فيه هنايا على هذا الشكل هذا فيرتيكال كنقراو غير اللي في نفس لا رونجي. دونك هنا ما كنديوهاش كاع فيهم. نقراو غير اللي راه عندنا هنايا الفوق. دونك شحال ما كان عندنا هنايا الفوق كنكتبوه. مثلا لو كان عندنا مثلا ناخذ غير اكزومبل. مثلا لو كان عندنا هنايا 1 1 يعني ما كانتش هادي، كانت هنا في هاد لا كولون هادي. دونك شنو غادي نمشيو نقراو هنايا؟ قلنا نقراو في نفس لا رونجي. هادي راها هي الA1 نحترموا لوغد غير اللي هنا، وهادي هي راها الA0. دونك شنو غادي تولينا اف كتساوي لنا A1 A0 بار. علاش A0 بار؟ حيت هنا راه كاين زيرو. دونك فو فيت اتونسيون غير في هاد لي زيرو في الA باش ملي تكتبوا هنايا لا فونكسيون ديالكم تكون هنايا يعني بالبار وبلا بار يعني ما تغلطوش فيهم. هذا غير كاكزومبل. اما لا فونكسيون ديالنا راها عندنا صحيحه، هذه ما كلاش نكتبوها وراه غادي تساوي لنا A1 A0 نسبه لهذا الريزولطا اللي خرج لنا هنايا. دونك كان هذا هو ليكزومبل ديال لو بروميير كا اللي طحنا فيه ديال فونكسيون دو 3 فاريابل. ندوزو التروازيام اكزومبل ديال الدوزيام كا. مثلا الوغ نديرو لا فونكسيون 3. دونك شنو عندنا؟ عندنا مثلا A0 بار A1 A2 بار بلس A0 A1 A2 بار بلس A0 بار A1 A2 بلس A0 A1 A2. دونك ناخذ هاد ليكزومبل هذا بالعاني درتو طويل باش نطيحو في واحد لوكا اللي بغيت زعما نطيحكم فيه. دونك خدينا هاد ليكزومبل. دونك شنو قلنا نشوفوا شحال عندنا فاريابل في الاول. دونك كنشوفوا انه عندنا 3 ديال لي فاريابل، عندنا A0 والA1 والA2. دونك غادي نديرو الطابلو ديال 3 اللي هو بحال هكا كيما قبل لا ميم شوز. دونك هادو كنقسموهم غير على جوج. دونك غادي تكون عندنا هنايا 0 1. هنايا كنقسموها باش يكون عندنا 8 ديال لي شيفر. دونك سي 0 0 0 1 1 1 اي 1 0. هنايا كنقسمو باش كنديرو لي فاريابل اللي عندنا. دونك شنو هما لي فاريابل اللي عندنا A0 ولا A1. دونك ها هي A0 A1 وهنا عندنا A2. دونك ها هي A2 تحت. فوالا بحال هكا. دونك شنو قلنا من بعد كنديرو؟ كنجيو كنقسمو هنايا في الوسط ديالنا ولا بقى مرات تحت من لا فونكسيون شنو هما اللي عندهم يعني شنو اللي كيعنيو الزيرو وشنو اللي كيعنيو الان. دونك كنكتبوها بهاد الطريقه هادي. دونك هادي سي 0 سي 1 0 1 1 0 0 1 1 1 1 1. فوالا بحال هكا.
دونك شنو غادي نديرو دابا؟ غادي نمشيو للطابلو ديالنا باش نعمرو. دونك الطابلو ديالنا كي غادي نديرو نعمرو فيه، عندنا هنايا ا0 و ا1، عندنا هنايا ا0 و ا1 راه فيها 0 1، دونك ها 0 1 ديال ا0 و ا1. دونك شنو عندنا مع الا2؟ راه عندنا معاها 0، دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو 0 1 0، دونك 0 1 0 هنا غادي تتلاقى 0 1 0، ها لاكاز اللي كيتلاقاو فيها. عندنا هنايا 1 1 0، دونك سي 1 1 0، ها هي. عندنا 0 1 1، شوفوا مزيان، تبعوا معايا مزيان، 0 1 1، دونك سي عندنا 0 1 1، دونك 0 1 1 غادي تكون هنايا باردون، ها هو واحد الغلط درتو هنايا. دونك هنا كانت عندنا 1 1 0، دونك سي 1 1 0، قلنا كنديرو واحد ما كنديروش 0 باردون. دونك عندنا هنايا 0 1 1، دونك سي 0 1 1، ها هو هنايا واحد. هنايا عندنا كذلك 1 1 1، دونك 1 1 1، ها هو هنايا واحد. ما تبقى كنديروهم دي زيرو باش ما يبقاوش خاويين. دونك شنو غادي نديرو هنايا دابا؟ قلنا غادي نونكادريو الريزولطا. واحد القضيه اللي قلت لكم غادي نطيحو في واحد لو كا ديفيرون اللي هو هذا. مي كتكون عندنا 4 ديال الواحد، يعني مثلا لقينا، يعني خرجنا لا فونكسيون حليناها في الطابلو ولقينا هنايا واحد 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 واحد، يعني وحدات متلاصقين، واحد ملاصق مع واحد وملاصق مع واحد ملاصق مع واحد. شحال ما كان عندنا لو نومبر كنهزو كثير، يعني اوليو باش غادي نمشي ندير مثلا غادي نمشي ناخذ هاد الجوج بوحدهم ولا هاد الجوج بوحدهم بهاد الطريقه، ولا ناخذهم فيرتيكالمون بحال هكا. دونك شنو غادي نمشي ندير؟ غادي نمشي نهزه كامل بحال هكا، راه عندنا واحد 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 واحد، دونك غادي نمشي نهزه كامل بحال هكا، يعني نمشي نهزهم بربعه بحال هكا. دونك شنو قلنا مي كتكون الواحد متلاصق معاه بزاف ديال الحوايج، دونك ما كنهزوش كل واحد بوحدو، دونك كنمشيو نهزو ربعه. غالبا كيكونوا ربعه، يعني ربعه هكا ملاصقين، دونك كنمشيو كنهزو هاد الربعه هادو. دونك غادي نهزو الكادر كله بحال هكا. وهنايا في هاد لوكا اللي كنطيحو فيه ديال ربعه، دونك شنو غادي نديرو في لا فونكسيون ديالنا؟ اش غادي تساوي لنا؟ غادي نديرو اف 3. شنو غادي تساوي؟ دونك غادي تساوي لنا ما كنشوفوش هنايا، ما كنشوفوش في هاد الجهه هادي، كنشوفوا الفوق ولكن ما كنكتبوش كاع هادشي، كنكتبوا غير الحاجه اللي ما تبدلاتش. دونك الا جينا زعما الا جينا نلاحظوا هنايا شنو عندنا هنايا واحد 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 زيرو ياكو. دونك واحد واحد راهم بحال هادي نخليوهم. هادي نجيو للبلاصه اللي كيكونوا فيها دو شيفر ديفيرون، يعني الزيرو والواحد. دونك هنايا عندنا الزيرو والواحد، شنو قدامه؟ كاين واحد واحد، دونك شنو اللي ما تبدلش هنا؟ يعني شنو اللي بقى بحال هادو اللي بقى واحد؟ هو هذا. دونك هذا شنو هو الا 1. كنجيو لهنا لوغدر حيت هذا راه كيعني لنا الا 0 وهذا كيعني لنا الا 1. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نشوفوا هنايا اللي ما تبدلش هو الا 1، دونك غادي نكتبوا الا 1 صافي. هذه هي يعني لو كا اللي قلت لكم خاصنا نطيحوا فيه، يعني لو كا ديال 4 ديال الواحد. شنو كنمشيو نديرو؟ كنمشيو نشوفوا لو شيفر كي نا با شونجي. دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا واحد واحد سي بون راهم بحال ما تشنديوها فيهم. غادي نكزو هنايا، دونك هنا عندنا 0 1، يعني عندنا دو شيفر ديفيرون. دونك شنو غادي نمشيو نديرو؟ يعني هنا عندنا واحد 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 0، دونك غادي نمشيو نهزو الواحد هو اللي ما تبدلش، يعني ما كنمشيوش نكتبوا اللي تبدل، كنكتبوا اللي ما تبدلش. اللي ما تبدلش هو الا 1 وكتبقى ليكواسيون بحال هكا. مثلا لو كان عندنا هنايا واحد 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 واحد، يعني هادو كلهم كانوا دي زيرو، وكانت عندنا هنايا واحد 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 واحد، دونك قلنا غادي نمشيو نقراو اللي الفوق عندنا في لارونجي. دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا 0 0 0 1 كمثال، ما كنهضرش على هاد المثال هذا سي بون راه خرجناه. دونك شنو عندنا قلنا 0 0 0 1، دونك 0 0 راه نفس لو نومبر، دونك ما تشنديوها فيها. غادي نجيو لهنا 0 1، شنو اللي ما تبدلش؟ يعني شنو اللي بقى بحال هادو 0 هو هذا. دونك لا فونكسيون ديالنا تما غادي تبقى تساوي لنا ا 0 بار، ما غاديش تساوي لنا ا 1. علاش؟ حيت قلنا هذه ما كايناش، راه عندنا من هنا لهنايا، يعني عندنا واحد واحد وعندنا هنايا 0 0 وهذا الزيرو هو اللي ما تبدلش. مي بويسكو هنايا راه عندنا واحد واحد والواحد هو اللي ما تبدلش، دونك درنا ا 1. فوالا. دونك كان هذا هو لو كا ديال 3 فاريابل في يعني لو دوزيام كا. دونك شفنا البروميير كا مي كيكون فيرتيكال، لو دوزيام كا مي كيكونوا 4 ديال واحد بحال هكا كي كنديرو نقراوهم. دابا ندوزو نشوفوا ان اوتر اكزومبل في ديال 4، سينون ندوزو لو ديرنيي كا ولا لافون ديرنيي كا. الوغ نمشيو دابا لواحد لو كا. دونك غادي نديرو لا فونكسيون ديالنا a0 a1 بار a2 plus a0 a1 a2
بحال هكا. دونك هذا كان لو كا ديال لافون ديرني، هو ما قبل الاخير. دونك في هذا لو كا هذا مثلا، دونك شنو كنا كنديرو؟ نديرو الطابلو ديالنا، راه عندنا 3 فاريابل. دونك نديرو الطابلو ديال 3 فاريابل بحال هكا. الوغ كنا هنا كنديرو لي فاريابل. دونك عندنا 3، عندنا A0 A1 و A2. دونك غادي نديرو هنايا A0 A1 وغادي نديرو هنايا A2. دونك كنا هنايا كنديرو 0 1، كنقسمو هنايا بحال هكا، كنا نديرو 0 0 0 1 1 1 1 0 بحال هكا. دونك باش نعملو الطابلو شنو غادي نمشيو نديرو؟ كما قلنا كنجيو في الوسخ ديالنا كنشوفو هنايا شنو هو الزيرو شنو هو الواحد. وكما كنعرفو قلت لكم اي لتر كتكون فيها مثلا غير لا لتر، مثلا ا، دونك هذه راه كتعني الواحد. ومثلا اي لتر كتكون فيها البار، مثلا ا بار، دونك راه كتعني الزيرو. بي كتعني واحد، بي بار كتعني زيرو. نيمبورط كيل لتر اللي فيها البار هي الزيرو، واللي ما فيهاش البار دونك كتكتب عاديه هي الواحد. دونك شنو غادي نديرو هنايا؟ دونك هنايا غادي نديرو ا زيرو دونك سي 1، هذه فيها البار دونك غادي نرمزو لها بزيرو. ا2 دونك واحد، هنايا كلهم 1 1 1 بحال هكا. وغادي نجيو هنايا للطابلو ديالنا وغادي نبقاو نستفوهم. دونك شنو غادي نمشيو نديرو؟ الوغ غادي نديرو عندنا هنايا 1 0 1. دونك غادي نجيو للطابلو 1 0 1. دونك غادي تجي هنايا ها هو واحد، ها هو 1 0 1 1 0 1. دونك كتبنا هنايا. هنا عندنا 1 1 1. دونك 1 1 1. شوفوا مزيان، كنجيو نكتبوا اللي هنايا كنكتبوا هنايا. دونك شنو عندنا 1 1 1. دونك 1 1 1 غادي نجيو هنا نكتبوا واحد. فوالا وكملات لا فونكسيون ديالنا اللي ما عندناش شي حاجه اخرى. دونك هادشي كلشي يبقى دي زيرو بحال هكا. وغادي نجيو نونكادريو لو ريزولطا ديالنا اللي راه عندنا هنا بحال هكا بحال هكا. دونك الا شفتوا لو كا اللي كنا طحنا فيه قبل، كان لو كا ديال مين يكون الريزولطا اونكادري هكا دون فاسون فيرتيكال. شفنا دو زيكزامبل منهم، ومن بعد شفنا لو كا ديال مين كيكون فيه ربعه متجامعين ضربه وحده. دونك شفناهم بحال هكا دايرين. دابا شفنا لو كا ديال مين يكون اوريزونتال بحال هكا. دونك مين يكون اوريزونتال بحال هكا شنو كنا كنديرو في دو فاريابل؟ الا كنتو عاقلين في دو فاريابل كنا كنجيو نقراو غير اللي هنا في هاد لارونجي ديالو شحال كيعطينا. دونك هنا مثلا شحال كيعطينا؟ دونك غادي نديرو اف 4 تساوي دونك هذا الريزولطا. دونك في الدو فاريابل كنا كنشوفو غير هنا شحال كيساوي، حيت هنا ما كانش عندنا كاع هاد لي نومبر هادو. ولكن في لو كا ديال 3 فاريابل لو شونجمون اللي غادي يكون انه غادي نجيو هنا نشوفو شحال عطينا. دونك هذه شنو هي A2، حيت هنا راه عندنا الفاريابل A2 وما عندناش الزيرو، عندنا الواحد. وقلنا اي حاجه يعني ما في يعني واحد راها سي لا لتر، وإلا كان زيرو تما عاد نديرو البار. دونك عندنا هنايا واحد، دونك غادي نديرو A2 بحال هكا A2. هنايا باش نجيو لهنا يعني باش نقراو حتى هادو في لو كا ديال 4 شنو كنا كنديرو؟ كنشوفو شنو هي لا لتر اللي لو نومبر اللي ما تبدلش. يعني مثلا هنايا عندنا واحد وهنا واحد زيرو، راه الواحد اللي ما تبدلش. دونك لا ميم شوز غادي نديروها في هاد لو كا هذا ملي كتكون اوريزونتال. كنجيو نقراو اللي في لارونجي هنايا وكنضربوه في اللي ما تبدلش هنايا. دونك هاد الريزولطا شنو اللي يعطينا؟ غادي يعطينا A2 بحال هكا فوا شنو؟ فوا اللي ما تبدلش هنا هي هادي دونك هي A0. حتى رانا نحترموا لوردر اللي عندنا هنايا A0 A1 دونك سي A0 A1 دونك اللي ما تبدلاتش هي A0. دونك الريزولطا ديالنا كيساوي لنا A2 A0. فوالا اونكادريوه وكنكونوا كملنا بالريزولطا. دونك غادي نديرو ان اوتر اكزامبل ديال لو كا ديال اوريزونتال مين يكون الريزولطا اوريزونتال، ونفوتو لو ديرنيي كا اللي غادي يكونوا بزاف منهم ونجمعوهم. الوغ غادي ندوزو ان دوزيام اكزامبل ديال نفس لو كا. دونك ناخدو اون فونكسيون. دونك هاد المره ماهادش نخدمو بلي فاريابل A0 A1 A2، نبدلو شويه نخدمو ب ABC حيتاش ماشي دائما كيطيحوا هادو ولا يطيحوا ABC، يقدروا يطيحوا دوطخ فاريابل، مي الخدمه كتكون بحال. دونك نبدلو نديرو ABC. دونك عندنا هنايا A بار B بار C بار بلس A بار B C بار. مثلا ناخدو هاد لا فونكسيون هادي. دونك شنو غادي نديرو؟ عندنا 3 فاريابل، دونك غادي نديرو الطابلو ديال 3 فاريابل. دونك نديرو هنايا كيما مداري، دونك راه حفظتوه واقيلا. دونك شنو عندنا هنايا؟ هنا كنديرو لي فاريابل. دونك عندنا الفاريابل A B و C. دونك غادي نديرو A B وهنايا C. دونك غادي نديرو هنايا 0 1 ونكملو الطابلو ديالنا هنايا. دونك 0 0 0 1 1 1 اي 1 0 بحال هكا.
دونك غادي نمشيو دابا باش نعمرو الطابلو. قلنا كنديرو لي زيرو بوحدهم ولي ان بوحدهم. دونك غادي نجيو هنايا غير في الوسط ديالنا في البرويون ديالنا. دونك غادي نديرو هنايا 0 0 0 حيت كلهم فيهم البار، وقلنا لا ليتر اللي كتكون فيها البار دونك صافي دير 0 والعكس صحيح دونك الواحد. دونك هنا عندنا عاوتاني 0 عندنا 1 عندنا 0. دونك غادي نجيو نحطهم في الطابلو. شنو عندنا هنا؟ عندنا 0 0 0 دونك 0 0 0 ها هي 0 0 0 يعني ها هي داكوغ. دونك غادي نجي هنا نكتب الواحد. عندنا هنايا 0 1 0 0 1 0 غادي تجي هنايا. دونك كنتبعو غير اللي هنا كنحطو هنايا. وعندنا هنايا ا بي دونك داكشي علاش درنا ا بي ها هي 0 0 ها هي هنايا الفاريابل ا بي ها هي 0 0. دونك مع السي خاص تكون 0 ديالها. دونك ها الزيرو ديال السي دونك 0 0 0 0 0 0. هنا عندنا 0 1 0 دونك سي 0 1 0 ها هي. ما تبقى باسكو ما عندناش التكميله ديال لا فونكسيون. لا فونكسيون هي هادي كنديروهم دي زيرو بحال هكا بحال هكا. دونك كنونكادريو الريزولطا ديالنا بحال هكا. هذا هو الريزولطا. وشنو كنا قلنا؟ دونك نديرو هنايا شحال يساوينا حيت هنا راه مازال ليكواسيون اني با سامبليفي. دونك هادي يلاه يعني غير يعني بخلال الطابلو باش غادي نسامبليفيوها. دونك شنو غادي نديرو ليكواسيون ديالنا شحال تساوينا؟ دونك قلنا ملي كتكون اوريزونتال كنشوفوا الفوق شنو اللي ما تبدلش، وكنشوفوا هنايا قدامها اللي كاين نقراوه هنايا. مي الفوق كنشوفوا اللي ما تبدلش. دونك شنو اللي ما تبدلش هنايا؟ عندنا هنايا 0 0 هنايا 0 1 دونك 0 0 0 ل 1. دونك ها اللي ما تبدلش في هاد لاكاز هادي. هذا هو اللي بقى 0 بحال هادو. دونك هذا شنو هو؟ راه في الجهه ديال لا. دونك الزيرو دونك سافو دير البار. دونك غادي نديرو هي ا بار. دونك بالنسبه للفوق صافي كملنا القرايه. دونك الفوق هكا كنقراو لا رونجي الفوقانيه كنقراو غير اللي ما تبدلش. ها هي هادي كتعني ا بار بحال هكا. دونك ها هي. من بعد كنجيو هنايا كنقراو شنو عندنا هنا. هنا عندنا سي بار. هادي سافو دير سي بار حيت راه جايه في الفاريابل سي وراها زيرو دونك درنا لها البار. دونك سي ا بار فوا سي بار. دونك كنضربوه في هادي في هادي وكتخرج لنا الريزولطا. دونك كانت هذه هي الريزولطا ديال لا فونكسيون ديال ا بار بي بار سي بار بلس ا بار بي سي. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هذا لوكا هذا. ندوزو دابا لاخر كا اللي كيكون فيه بزاف ويكون اخر كا ديال واخر اكزامبل ديال ليكزارسيس ديال 3 فاريابل. ناخذوا ليكزامبل ديال ا بي سي بار. غادي نخليو غير الفاريابل ا بي سي ما نديروش ا 0 ا 1 ا 2 باش نبدلو شويه. دونك عندنا ا بي سي بار بلس ا بي بار سي بار بلس ا بي سي بلس ا بار بي سي بحال هكا. دونك ناخذو هاد ليكزامبل هذا. دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا 3 فاريابل. نديرو الطابلو عادي ديالنا ديال 3 فاريابل بحال هكا. Donc les variables A, B, C, 0, 1, donc 0, 0, 0, 1, 1, 1 et 1, 0. Voilà. Donc قلنا كنجيو هنايا الوسط كنكتبوا لي 1 ديالنا ولي 0 ديالنا. دونك هذه كتعني لنا 1 1 0 هذه كتعني لنا 1 0 0 1 1 1 et 0 1 1 بحال هكا. دونك غادي نمشيو نكتبوها هنايا في الطابلو ديالنا. دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا 1 1 0 دونك 1 1 0 بحال هكا. دونك غادي نجيو هنايا نديرو الواحد. ها هي 1 1 0 1 1 0. شنو عندنا هنايا؟ عندنا 1 0 0 دونك 1 0 0 ها ان واحد اخر. عندنا عاوتاني هنايا 1 1 1 دونك 1 1 1 لتحت هادي تجي هنايا. عندنا 0 1 1 دونك ها هي 0 1 1 هادي تتلاقى هنايا ها هي بحال هكا. دونك صافي كملات لا فونكسيون ديالنا. دونك لي كاس الاخرين كلهم كنعمرهم بدي زيرو وكنجيو كاونكادريو الريزولطا. دونك ملي كيكون عندنا بزاف ديال الحوايج بحال هكا اللي كيكونوا مفرقين كي كنديرو اونكادريو الريزولطا ديالنا كنونكادريوه كيما حنا بغينا. غادي نديرو هادو جوج بوحدهم بحال هكا وغادي نديرو هادو جوج بوحدهم بحال هكا. ومن درناهم هكا بجوج نخدمو بنفس الطريقه يعني نفس لوكا اللي يكون فيه غير واحد نفس لوكا اللي غادي يكون فيه جوج غادي يكون غير هادي زائد هادي حيت راه عندنا هادي يعني راه عندنا كيما نقولوا هاد الفاريابل هذا زائد هاد الفاريابل هذا. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو اف 7 شنو غادي تساوي لنا. دونك نبداو بالفوقاني ولا التحتاني اللي بغيتو.
دونك نبداو بالفوقاني. شنو كنا كنقولوا هنايا؟ كنا كنقولوا انه كنقراو اللي في لارونجي تحت اللي ما تبدلش، وكنجيو نقراو هنا اون فاس شنو كاين. دونك الفوق شكون اللي ما تبدلش؟ عندنا هنايا واحد واحد وواحد زيرو. الواحد هو اللي ما تبدلش، يعني بقى واحد واحد بحال هادو. دونك شنو هذا؟ هو الا. دونك غادي نديرو ا فوا شنو؟ فوا هاد يعني راه في هاد لارونجي. دونك هنايا شنو هي سي بار. دونك فوا سي بار ها هي. دونك الاختلاف اللي كيكون هنايا انه ملي كتكون نفس لا فونكسيون عندنا هنايا، يعني بحال مثلا نفس هاد الريزلطا هذا راه كنديرو الفوا بحال هكا، يعني كنديرو فوا ولا ما كنديروش كاع نقطه، مهم راه ضرب. ولكن باش كنجيو من هنا نكزو لهنا بحال كنجمعوها، يعني كنجمعوا هاد لي دو فونكسيون. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو ان بلس ونزيدو نكسبريميو الريزلطا ديال هذا الزوج زعما. دونك شنو غادي نمشيو نديرو؟ غادي نمشيو نقراو كذلك الفوق ونقراو هنا كيما لو كا ديال ملي كيكون غير واحد. يعني فين ما تشوفوا شي اوريزونتال واخا تكون بزاف ديال الاوريزونتال واخا يكونوا كاع هنايا واحد واحد. دونك غادي نقراو هادو ونقراو هادو ونزيدو نقراو هادو. دونك شنو غادي نمشيو نديرو هنايا؟ عندنا واحد واحد. دونك شكون اللي ما تبدلش هنايا الفوق؟ ما تبدلش عندنا هنايا 0 1 1. دونك شكون اللي ما تبدلش هنايا كاع في هادو بربعه بيهم؟ عندنا هنايا واحد واحد وعندنا هنايا واحد، ولكن هنايا عندنا 0. دونك دونك الواحد هذا هو اللي ما تبدلش. دونك شنو غادي نقراوه؟ راه في جهه البي. الا شفتوا راه في جهه البي. دونك غادي نديرو بي ونجيو نقراو اللي عندنا هنايا في لاغونجي. دونك شنو عندنا هنايا في لاغونجي؟ عندنا سي. وعلاش ماشي سي بار؟ باسكو راه عندنا هنايا ان ان. دونك غادي نكتبوها ان سي. دونك شنو غادي نديرو؟ دونك لا فونكسيون ديالنا تيغالا ا سي بار بلس بي سي بحال هكا، ويبقى الريزلطا ديالنا بحال هكا. دونك الا شفتوا درت لكم هاد لوكا بالعاني، غير ملي كيكون عندكم هنايا بزاف زعما ديال لي ريزلطا اللي خارجين في الطابلو، تقدروا تصادفوا معاهم، ولكن كيتخدموا بنفس الطريقه ديال مين يكون ريزلطا واحد. دونك نفس الطريقه ديال مين يكون ريزلطا واحد هو كيكون بزاف، ولا ميم شوز بور لو كا ديال فيرتيكال، ولا ميم شوز بور لي زوتر كا اللي بيناو في 3 فاريابل. دونك كان هذا هو اخر اكزامبل وديال 3 فاريابل. دونك ندوزو دابا لو ديرني اكزرسيس ديال 4 فاريابل وكتكون لا فان ديال الكور. ندوزو دابا ليكزرسيس ديال دي فونكسيون ديال 4 فاريابل. دونك غادي نشوفو لا بروميير فونكسيون. دونك شنو عندنا؟ ناخدو اون فونكسيون كيلكونك. دونك غادي ناخدو مثلا A0, A1, A2 bar et A3 plus A0, A1, A2, A3. ناخدو هاد لا فونكسيون هادي. دونك في الاول كنشوفو شحال عندنا من فاريابل، عاد كنرسمو الطابلو. دونك هنايا شحال عندنا من فاريابل؟ عندنا 1 2 3 4 4 ديال لي فاريابل. دونك شنو غادي نمشيو نديرو؟ دونك غادي نمشيو نكتبو نديرو الطابلو بليتو ديال 4 ديال لي فاريابل. وشنو كنا كنديرو قبل؟ الا كنتو عاقلين في لو كا ديال الطابلو ديال 4 ديال لي فاريابل، دونك كنا نديرو 2 على بويسونس 4 اللي هي 16. دونك من خلال هذه غادي نمشيو نرسمو الطابلو ديالنا بحال هكا. زعما هادي غير كطريقه باش تعقلوا على الطابلو ديال 4 ديال لي فاريابل. الوغ كيما مداري كنقسمو هنايا وكنديرو لي فاريابل اللي عندنا. دونك شنو عندنا A0 A1 A2 A3 وي فوالا بحال هكا. دونك غادي نديرو هنايا قلنا 2 على بويسونس 4 ياكو، وعندنا 16 يعني صافي دير 16. دونك شنو غادي تكون عندنا؟ يكون عندنا 16 ديال لي نومبر. دونك في المجموع كامل غادي نلقاو 16 ديال الاعداد، يعني كطريقه باش تعقلوا عليه. دونك شنو غادي نديرو هنايا الفوق؟ غادي نديرو كيما مداري. دونك غادي نديرو 0 0 0 1 1 1 اي 1 0، وهادو نفسهم غادي نحطوهم من تحت. دونك 0 0 0 1 1 1 اي 1 0. دونك بحال هكا. هادشي علاش كنديرو هاد الطريقه ديال 2 على بويسونس 4 تيكال 16، حيت ملي كنحسبوا شحال من عدد عندنا هنايا في داخل الطابلو غادي نلقاو 16 ديال العدد. دونك نمشيو دابا نخدموا الخدمه ديالنا. دونك مثلا عندنا هاد لا فونكسيون هادي وبغاو لا سامبليفيكاسيون ديالها. دونك درنا الطابلو ديالنا ديال 4 ديال لي فاريابل. شنو غادي نمشيو نديرو دابا؟ كيما مداري غادي نمشيو في الوسط ديالنا، غادي نشوفوا لي فاريابل شكون فيهم الزيرو وشكون فيهم الواحد. دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا 1 1 0 1، عندنا 1 1 1. دونك شنو غادي نمشيو نديرو؟ غادي نمشيو نكتبوا هادشي نعبروا عليه في الطابلو. الوغ شنو عندنا هنايا؟ عندنا A0 A1. دونك غادي نشوفوا في هاد لارونجي هادي. دونك عندنا هنايا 1 1 راها الفوق هي 1 1، يعني غير كنحترموا لوردر وصافي. دونك شنو عندنا 1 1 0 1. دونك ها هي 1 1 0 1. دونك فين غادي تجي بحال هكا، هي 1 1 0 1. دونك غادي تجي هنايا بحال هكا. الوغ شنو عندنا؟ بلس 1 1 1 1 1 1 1 تجي هنايا فوالا. دونك لا فونكسيون ديالنا كملات، ما تبقى كلشي زيرو. دونك جامي نخليوهم خاويين، ديما خاصهم يكونوا عامرين. ومين ما عندناش باش نعمروهم دونك كنديرو
دي زيرو بحال هكا. الوغ غادي نمشيو دابا نونكادريو الريزولطا ديالنا بحال هكا. دونك لو فيت مين غادي اونكادريو الريزولطا ديالنا غادي نمشيو نقراو. دونك في القرايه ديال الفونكسيون ديال كات فاريابل دونك كي كنديرو نقراو في لوكا اللي كيكون فيها الريزولطا ديالنا اونكادري دون فاسون فيرتيكال ساهله. دونك كنشدو غادي نديرو هنايا اف انتيغال. دونك كنشدو الفوق هنايا شنو عندنا الفوق كنقراو اللي في لارونجي الفوق وكنقراو هنايا اللي ما تبدلش. الا شوف الا لاحظتوا فوق ما كتكون مثلا واحد الربعه بحال هكا وكيكونوا هنايا 1 1 0 1 ولا شي حاجه دائما كنمشيو نشوفوا داك اللي ما تبدلش. دونك عقلوا غير على هذه الخاصيه هذه انه فين ما طيحوا في اي كا اللي يكون فيه بزاف تشوفوا اللي ما تبدلاتش فيها، ومي طيحوا في الكا اللي تكون فيه غير كاز وحده عرفوا انكم غادي تقراوها كامله، يعني كو سوا انا كان ان نومبر ولا دو نومبر. دونك شنو غادي نمشيو نديرو هنايا؟ دونك 1 1 غادي نقراو الفوق هنا شنو عندنا 1 دونك هي ا 0 ا 1 دونك غادي نديرو هي ا 0 ا 1 فوا هنايا اللي ما تبدلش. شكون اللي ما تبدلش؟ عندنا واحد واحد وهنايا عندنا واحد. دونك فين راه جايه هاد الواحد؟ راه جايه في لوغد ديال ا 3. عقلوا على لوغد حيتاش هاد لونجير عندنا ا 2 وهاد لونجير عندنا ا 3. بغيتو تقلبوهم هنايا هاني ماشي مشكل، غير واسم هي ا 3 كتبناها هنا. دونك هادو كلهم ا 3. دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا اللي ما تبدلاتش قلنا في هادو جوج هي هادي دونك هي ا 3. وكما كنت قلت لكم قبل انه ملي كتكون ريزولطا واحد كنديروا الفوا بيناتهم. دونك يعني تكتب بحال هكا ملي كتكون ريزولطا واحد، ولكن الا كانوا مقسمين مثلا هنايا ريزولطا وهنايا ريزولطا كما شفنا قبل تماعت كنديروا البلس ما بيناتهم باش نجمعوا هذا مع هذا. اما بحال هكا بحال مثلا هاد لا فونكسيون هادي شنو درنا هنايا؟ يعني عندنا هادي زدنا لها عاد اون اوتر فونكسيون دونك هادو كلهم راهم مجموعين. دونك لا ميم شوز هاد لي ريزولطا هذا كامل راه مجموع هنايا هي ا 0 ا 1 ا 3. دونك هذه هي لا فونكسيون ديالنا بحال هكا. دونك ندوزو دابا لوطر كا، ندوزو ان اوتر كا اللي يكون فيه الريزولطا هكا اوريزونتال. دونك نبدلو غير لا فونكسيون ديالنا اللي راه عندنا هنايا ماشي مشكل. دونك غادي ناخدو اون دوزيام فونكسيون. دونك اف 2 شنو غادي تساوي لنا؟ غادي نديرو شي وحده اللي ما نظنش درت قبل بحالها. دونك عندنا ا 0 بار ا 1 بار ا 2 بار ا 3 بار بلس ا 0 ا 1 بار ا 2 بار اي ا 3 بار. دونك غادي نديرو هاد لا فونكسيون هادي. شنو عندنا الطابلو ديال كات فاريابل. دونك نمشيو نديرو الطابلو ديالنا اللي معروف ديال كات فاريابل. الوغ دونك غادي نديرو هنايا لي فاريابل اللي عندنا اللي هما ا 0 ا 1 هنايا ا 2 ا 3. دونك نكملو الطابلو ديالنا 0 0 0 1 1 1 et 1 0. هنا كذلك 0 0 0 1 1 1 et 1 0. فوالا بحال هكا. دونك غادي نمشيو للبرويون ديالنا. غادي نكتبو هنايا شنو علاش كيعبروا هادشي هذا. دونك غادي نديرو هنايا 0 0 0 0 حيت كلهم فيهم البار. دونك غادي نديرو هنايا واحد ما فيش البار وهادو فيهم البار دونك 0 0 0. دونك غادي نجيو نعبروا عليه في الطابلو. دونك شنو عندنا 0 0 0 0. دونك الا 0 ولا 1 راهم الفوق. دونك غادي نمشيو بهاد لوردر هذا. دونك عندنا 0 0 0 0 ها هي 0 0 0 0. دونك غادي تلقاو لنا هنايا ها هو واحد. شنو عندنا عاوتاني؟ عندنا 1 0 0 0. دونك 1 0 0 0. دونك راهم غادي يتلاقاو لنا هنايا. دونك ما تبقى كلشي كنا كنديرو دي زيرو بحال هكا بحال هكا. واحد الملاحظه هنايا ما يمكنناش نجمعوا غير واحد. مثلا هادي نديرو غير بحال هكا، يعني ما يمكنش نجمعوا كيما نقولوا بلي زامبير، يعني واحد 3 ديال الواحد ما يمكنش. كنتمشاو بلي بير يعني 2 4 6 8 ايتترا. دونك هذا غلط. ولكن شنو كنديروا في واحد لوكا؟ كاين واحد لي زيكزارسيس اللي مثلا ملي كيحطوهم دونك نديرو هنايا واحد كيحطوهم اكسبري. دونك سوا كيديروا واحد هنا في هاد الطرف وواحد هنا في هاد الطرف، ولا واحد هنا في هاد الطرف وواحد هنا في هاد الطرف، يعني جامي تلقاو واحد يعني مثلا في الديبي وواحد غادي تلقاوه في الوسط. هذا راه ما هادشي يكون كاع ما غاديش تطيحوا فيه. علاش كيديروها في الطرف؟ حيتاش كاينه واحد القضيه ديال اننا يمكننا نجمعوا واحد لي دو نومبر بهاد الطريقه هادي. علاش؟ حيتاش هنا راه كيما نقولوا هادي غير تعاود. هادي نفهمكم مزيان. دونك قلنا هادي نجمعوهم بجوج. دونك غادي نجمعوهم بهاد الطريقه هادي بحال هكا. هنايا علاش ما بلعتوش؟ حيتاش هذا راه تابع لهذا.
حيتاش الطابلو نورمالمون ملي كيكون غادي بحال هكا هنايا من مور شنو كاين هنا كاين 0 0 عاوتاني كاين كيبقى يتعاود 0 0 0 1 ايتترا يعني دونك الطابلو راه غادي بحال هكا دونك كيبقى 0 0 0 1 1 1 اي 1 0 دونك وعاوتاني كيبقى يتعاود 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 دونك هذه من راها جايه في الطرف وهذه من راها جايه في الطرف يعني بحال راه عندنا مثلا يعني هذا الواحد يعني راه عندنا في 0 0 وهنا ديجا كيتعاود 0 0 دونك نقدروا نديروا له بحال هكا غير سميه ملي ما كنخدموش حنايا بحال هكا دونك شنو كنمشيو نديرو كندلعو هذه كامله يعني نورمالمون كي كنديرو نخدموها وكنديرو واحد الكادر ولكن هكا محلول كنخرجوه هنايا باش كيبان محلول وهنا عاوتاني كنديرو واحد الكادر محلول وما كنبلعوهش وكنخدمو بالطريقه العاديه يعني نتوما في الوسخ ديالكم حطوه هنايا 0 0 دونك حنا ملي كنخدمو شي تي دي ولا هكا كنديرو له كنحطو في الوسخ ديالنا هنايا 0 0 علاش باش تبقى يعني علينا سهله يعني باش تجينا سهله في الخدمه دونك كنديرو بحال هكا غير في الوسخ ها هو وكنقسمو عادي حيت كنا كنتمشاو بلي بير دونك في الوسخ هذا شنو غادي يعطينا عندنا اف دو شنو كتساوي لنا دونك كما قلنا الحاجه اللي كتكون فيها غير رونجي وحده كنقراوها هي والحاجه اللي كيكون فيها بزاف كنشوفوا شكون اللي ما تبدلاتش دونك هنا شنو عندنا هي ا2 بار ا3 بار حيت راهم 0 0 بجوج بيهم دونك غادي نديرو هي ا2 بار اي ا3 بار فاش هنايا شكون اللي ما تبدلش شنو عندنا 0 0 دونك اللي هي هذه نفسها دونك هذه راه هي هذه غير هزيناها وحطيناها هنا حيت يمكننا يعني بحال مثلا من مور 10 كاين 0 0 ما عرفتش واش فهمت صراحه واش فهمتوا هذه القضيه مزيان ولا لا هادي نعاود نفهمها لكم هنايا شنو عندنا 0 0 0 1 1 1 0 ما كيكملش هنا الطابلو بون هنا كيكمل الطابلو ولكن الا بغينا نزيدو راه غير هادو غادي يتعاودوا دونك غادي تمشي 0 0 0 1 1 1 اي 1 0 داكوغ هنايا شنو عندنا كذلك 0 0 0 1 1 1 اي 1 0 هنا الا كان كملنا عاوتاني الطابلو كذلك غادي نكملوه غير ب 0 0 0 1 1 1 0 دونك نفس هادشي كيبقى يتعاود يعني كنمشيو بهاد الربعه هادو كنبقاو نعاودو لهم بحال هكا وملي كنبقاو نعاودو لهم بحال هكا دي فوا كيحطوا لنا واحد الريزولطا اللي كيكون في القنت ديال الطابلو علاش باش نجمعوا بالعاني ما بين هادو باش نشوفوا واش كنعرفوا هاد الطريقه هادي مي هادي راه ماشي طريقه ولا راه سهله غير الطابلو يعني كنعاودو كنكتبوه هنايا دونك شنو عندنا كنجمعوها بهاد الطريقه هادي وقلنا ما كنسدوش لاكاز هادي ما كنسدوهاش دونك كنخليوها بحال هكا هادي تقدروا تستغناو عليها كاع يعني اللي فاهم راه ما كيديرهاش مثلا عندنا الطابلو هكا دونك كتكون هادي بحال هكا خاويه يعني غادي ندير لكم هكا بزاف باش ما يسبقوش هذيك راه ديال الكادر هذا هو الطابلو ديالنا دونك شنو كنديروا كنونكادرو كنجمعوهم بجوج كنجمعوا هادي وكنجمعوا هادي وكنديروها بهذه الطريقه بحال هكا هادي دونك كي غادي نديرو نخدموها دونك شنو عندنا هنايا عندنا قلنا كنقراو اللي في نفس لا رونجي دونك شنو عندنا ا 2 بار و ا 3 بار فوا شنو فوا الفوق شكون اللي ما تبدلش دونك شكون اللي ما تبدلش هنا عندنا 1 0 ومن موراها عندنا 0 0 دونك 1 0 من موراها 0 0 غادي نكتبها هنايا دونك 0 0 شكون اللي ما تبدلش 1 0 علاش قلت لكم كتبوا في الوسخ هادي غير باش هنايا ما تغلطوش باش تشوفوا شكون اللي ما تبدلش دونك عندنا 1 0 0 0 دونك شكون اللي ما تبدلش هو الزيرو حيت هنا عندنا جوج الزيرويات وهنا عندنا 0 1 دونك هذا ما تبدلش يعني بقى كيما هو دونك هذا فين راه جاي في لوغدر ديال A1 و بيسكو راه 0 دونك سي بار دونك A1 بار فوالا ويكون هذا هو الريزولطا ديال هاد لا فونكسيون هادي دونك خدينا لو كان اللي يكون فيه الريزولطا ديالنا فيرتيكال خدينا لو كان اللي يكون فيه الريزولطا ديالنا اوريزونتال وخديت اكسبري هاد لو كان اللي كيكون هذا في الطرف وهذا في الطرف باش تعرفوا يعني باللي راه عادي يعني غير كان اللي هنايا كنكتبوا هنا وكنخدموا به عادي دونك نمشيو لان اوتر كان ان شاء الله ندوزو دابا لان لوتر كا دونك عندنا لا فونكسيون ناخذ اون فونكسيون دونك عندنا ا 0 بار ولا ما نديروش ا 0 ولا ا 1 ولا ا 2 دونك نبدلو لي فاريابل ا بي سي دي شويه دونك غادي نديرو ا بار بي سي بار دي بلس ا بار بي سي دي بلس ا بي سي بار دي بلس ا بي سي دي دونك ناخذ هاد لا فونكسيون هادي دونك عندنا 4 فاريابل الا بغيتو اون ميم طون تقدروا زعما ديروا بوز لا فيديو وتخدموها وفي التالي تشوفوا واش الريزولطا خرج لكم بحال المهم الا بغيتو زعما باش تمرنوا راسكم على هاد لا ميثود هادي دونك شنو غادي نديرو دونك عندنا هنايا طابلو ديال 4 فاريابل دونك نديرو هنا الفاريابل ديالنا اللي هما ا بي سي دي
عندنا هنايا 0 0 0 1 1 1 اي 1 0. هنا كذلك 0 0 0 1 1 1 اي 1 0 بحال هكا. الوغ كنمشيو نقراو في لا فونكسيون ديالنا شنو قلنا كيكون عندنا هنايا لي 0 و لي 1. دونك غادي نكتبوهم. دونك هادي 0 هادي 1 هادي 0 هادي 1 حيتاش هادو جوج فيهم البعض كيفاش درنا 0. دونك 0 1 1 1 1 1 0 1 1 1 1 بحال هكا. دونك غادي نجيو نعبروا عليهم هنايا في الطابلو. دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا 0 1 0 1. دونك هيا 0 1 0 1. دونك غادي تجي عندنا هنايا بحال هكا. غادي نديرو هنايا 1. شنو عندنا هنا؟ عندنا 0 1 1 1 0 1 1 1. دونك غادي تجي عندنا هنايا. هنا عندنا 1 1 0 1 1 1 0 1 1 1 0 1. دونك غادي تجي بحال هكا. وهنا عندنا 1 1 1 1. دونك ها هي 1 1 1 1 غادي تجي بحال هكا. دونك هذا هو لو كا اللي قلت لكم التروازيام كا وقيله واحد التروازيام كا اللي راحنا واصلين فيه. دونك ملي كيكونوا هكا مجموعين كاملين. وكما قلت لكم قبل كنخدموا بلي بير، يعني الا كانوا مجموعين هنايا مثلا جوج غادي نجمعوهم، كانوا مجموعين ثلاثه ما غاديش نجمعوهم، كانوا مجموعين ربعه غادي نجمعهم كاملين. دونك ما غاديش نقسموهم هادو جوج بوحدهم وهادو جوج بوحدهم باش تكون ليكواسيون بلي سامبليفي. دونك غادي نجمعوهم بربعه. وما تنساوش ما تبقى ما كنخليوش خاوي، كنخليوه كنديروه كله دي زيرو بحال هكا. فوالا. دونك غادي نمشيو نجمعوا الريزولطا ديالنا. دونك الريزولطا جانا على شكل 4 ديال الواحد. دونك غادي نجمعوهم بحال هكا بربعه. الوغ غادي نديرو هنايا اف 3 شحال تساوينا. دونك لو كا ديال 4 فاريابل عقلو مزيان. في لو كا ديال 4 فاريابل وفي الطابلو ديال 4 فاريابل ملي كتكون عندنا هكا 4، وكما كنت قلت لكم قبل اي كطيحوا فيه وكتشوفوا الفوق لي ريزولطا ديالكم تحط ما بين واحد الربعه ديال لي نومبر بحال هكا، هما 4 ديال لي نومبر، ديما كنشوفوا شكون اللي ما تبدلش فيه. دونك هاد لو كا ساهل ديال 4 فاريابل في هاد ديال 4 ساهل. كنشوفوا هنايا اللي ما تبدلش كنضربوا هنايا في اللي ما تبدلش. دونك شكون اللي ما تبدلش؟ هنا عندنا واحد واحد وهنا واحد زيرو. دونك هاد واحد هو اللي ما تبدلش. فين راه جاي؟ راه جاي في لوردر ديال بي، حيت حنا دايرين ا بي. دونك هادي راها ا وهادي راها بي. دونك غادي نديرو هنايا بي. وغادي نجيو هنا عاوتاني كنشوفوا شكون اللي ما تبدلش. دونك عندنا هنايا واحد واحد زيرو واحد. دونك واحد واحد زيرو واحد، ها الواحد اللي ما تبدلش راه جاي في دي. دونك غادي نديرو دي. فوالا. وكيكون هذا هو الريزولطا ديالنا ديال هاد لا فونكسيون. وهذه لا سامبليفيكاسيون ديالها. دونك في الربعه كنشوفوا شكون اللي ما تبدلش هنا وشكون اللي ما تبدلش هنا وكنكتبوا بحال هكا. دونك نفوتو دابا نديرو لوطخ كان اللي بقالنا، يعني ملي كيكون في الطابلو بزاف، يعني بزاف ديال لي فونكسيون في الطابلو، ومن بعد نشوفو ان اوتر اكزومبل. دونك ندوزو لو كا الاخر. نديرو اف 4 ايكال. دونك عندنا هنايا ا بار بي سي بار دي بار بلس ا بي بار سي دي بار بلس ا بي سي بار دي بار بلس ا بي سي دابا. دونك عندنا هاد لا فونكسيون هادي. نمشيو نرسمو الطابلو ديالنا هو الاول. دونك لي فاريابل ديالنا اللي هما ا بي وهنايا سي دي. دونك عندنا هنايا 0 0 0 1 1 1 اي 1 0. هنا كذلك 0 0 0 1 1 1 اي 1 0. دونك غادي نمشيو لا فونكسيون ديالنا نشوفو شنو هما الزيرو شنو هما الواحد. دونك هذا راه 0 1 0 0 1 0 1 0 1 1 0 0 1 1 1 0 بحال هكا. دونك غادي نجيو نعبروا عليهم في الطابلو. شنو عندنا هنايا؟ عندنا 0 1 0 0. دونك 0 1 0 0. دونك الواحد غادي يجي عندنا هنايا. ها هي 0 1 0 0. شنو عندنا هنايا؟ عندنا 1 0 1 0. دونك 1 0 1 0. دونك ها هي 1 0 1 0 غادي تجي هنايا. ها هي عندنا هنايا 1 1 0 0 1 1 0 0. ها هو الواحد هنايا. وهنا عندنا 1 1 1 0. دونك 1 1 1 0. دونك غادي تجي هنايا بحال هكا. دونك ما تبقى قلنا كنديرو دي زيرو بحال هكا بحال هكا. نمشيو نونكادريو لي ريزولطا ديالنا. دونك حنا في لوكا اللي كيكون فيه بزاف يعني في الطابلو، ويقدروا يكونوا اكثر من هذا الشيء، يعني اكثر من جوج ديال لي ريزولطا في الطابلو واحد. دونك نونكادريو عندنا هذا، نونكادريو عندنا هذا، ونمشيو نديرو اف 4 ايكال.
اف 4 تيغال. دونك شنو غادي تساوي لنا اف 4. دونك غادي نشوفوا كيما قبل كنا شفنا الطريقه ديال الاوريزونتال كي كنديروا زعما نخرجوا داك لي ريزولطا ديالها. قلنا كنشوفوا في لارونجي هنايا كنقراو غير اللي كاين عندنا هنايا في لارونجي ديالها، والفوق كنشوفوا شكون اللي ما تبدلش. دونك نبداو بهذه ولا بهذه بحال بحال. نبداو بالفوقانيه. دونك عندنا الفوقانيه عندنا هنايا واحد واحد. داكوغ. دونك عندنا هنايا واحد واحد. عندنا الفوق شكون اللي ما تبدلش؟ عندنا 1 1 عندنا 0 1. دونك 1 1 0 1 هاد واحد هو اللي ما تبدلش. فين راه جاي في البي. دونك هذا بي. دونك غادي نكتبو هنايا بي. غادي نضربوه في هنا شنو كاين، يعني هنايا كنقراو غير اللي كاين بجوج بيهم، يعني كنقراوهم كنحطوهم. دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا سي بار دي بار. دونك بي سي بار دي بار. علاش البار؟ حيتاش بجوج بيهم دي زيرو. دونك سي بون دابا راه فهمنا هادشي ديال البار وماشي بار. دونك نمشيو دابا للريزولطا الزوج. وباش كنمشيو من الريزولطا لهنا للريزولطا هنا قلنا كنجمعوهم بحال كنجمعوا هذا مع هذا. دونك غادي نديرو هنايا 1 بلس. دونك بلس شنو؟ كنجيو هذا كنقراوه كنشوفوا الفوق شكون اللي ما تبدلش. دونك هنا عندنا واحد واحد وهنا عندنا واحد زيرو. دونك هذا الواحد هو اللي ما تبدلش. هذا الواحد شنو هو؟ هو الا. دونك هو الا هذا الواحد. دونك غادي نديرو بلس ا. وهنايا غادي نقراو هنا شنو عندنا. دونك عندنا سي دي بار. سي دي بار حيتاش هادي راها زيرو راها 1 0. دونك 1 0. دونك سي هادي راها 1 ماتش نديرها البار، ودي راها 0 دونك غادي نديرها البار. دونك الريزولطا ديالنا فينال هو بي سي بار دي بار بلس ا سي دي بار. دونك كانت هذه هي لا فونكسيون اللي كيكون فيها بزاف ديال الريزولطا داخل في الطابلو. غادي نديرو ان ديرني اكزامبل اللي ماشي يكون فيه غير اوريزونتال. غادي نحاول ندير فيه الريزولطا يكون اوريزونتال وفيرتيكال وديال 4 في نفس الطابلو نخدموهم. الوغ ندوزو لو ديرني اكزامبل اللي قلنا عليه. دونك كتبت لكم هنايا لا فونكسيون شنو عندنا ا بار بي سي بار دي بار بلس ا بار بي بار سي بار دي بلس ا بار بي بار سي دي بلس ا بي سي بار دي بلس ا بي سي بار دي بار بلس ا بي بار سي بار دي بلس ا بي سي دي بلس ا بي بار سي دي. دونك نمشيو نديرو الطابلو ديالنا هو الاول. نعمروه 0 1 0 0 0 1 1 1 1 0 0 0 0 1 1 1 et 1 0. دونك هنا لي فاريابل ديالنا اللي هما ا بي سي دي. دونك غادي نجيو هنايا لا فونكسيون ديالنا غادي نشوفوا شكون هما لي 0 وشكون هما لي 1. دونك عندنا هذا 0 1 0 0 0 0 0 1 0 0 et 1 1 1 1 0 1 1 كتبوا هادو لتحت 1 1 0 0 et 1 0 0 1 et 1 1 1 1 et 1 0 1 1. فوالا. دونك حنا درنا لي زيرو بوحدهم ولي 1 بوحدهم. غادي نجيو دابا نعبروا عليهم في هذا الطابلو هذا. دونك شنو عندنا هنا؟ عندنا 0 1 0 0. دونك 0 1 ها هي 0 1 مع 0 0 ها هي 0 0. دونك 0 1 0 0 غادي تجي في هاد لاكاز هادي. الوغ نمشيو للزوج. عندنا 0 0 0 1. دونك 0 0 0 1. دونك غادي تجي في هاد لاكاز هادي. نمشيو للثالثه. عندنا 0 0 1 1. 0 0 1 1. دونك ها هي في هاد لاكاز. عندنا هنايا 1 1 0 1. دونك 1 1 0 1 ها هي 0 1 مع ها هي 1 1. دونك غادي تجي هنايا. الوغ عندنا هنايا 1 1 0 0. دونك ها هي 1 1 0 0 الفوق ها هي. عندنا هنايا 1 0 0 1 1 0 0 1. دونك 1 0 0 1 غادي تكون هنايا بحال هكا. ما تكلفوش راسكم بزاف، يعني غير شدوا كل حاجه وحطوها باش هكا ما تكلفوش. دونك فين كنا واصلين في 1 0 0 1. دونك 1 0 0 1. دونك دابا نمشيو ل 1 1 1 1. دونك ها هي 1 1 1 1. دونك غادي تكون هنايا. وهنا عندنا 1 0 1 1 1 0 ها هي مع 1 1. دونك غادي تكون هنايا. فوالا. دونك كملنا لا فونكسيون ديالنا. شنو غادي نديرو دابا؟ ما تبقى كنديروه دي زيرو. دونك غادي نديرو بحال هكا كاع هادو، يعني لي كاز فيد كنحطو فيهم واحد زيرو. غادي نمشيو دابا نونكادريو لي ريزولطا ديالنا. دونك باش نونكادريوهم شنو غادي نمشيو نديرو؟ غادي نشوفو قلنا كنجمعو بجوج ولا بالربعه ولا بالسته ايتترا. دونك ما كنجمعوش بلي زامبير. دونك مثلا هادو راهم جوج هنا باينين. دونك غادي نجمعهم بحال هكا هما دون فاصون فيرتيكال.
هادو جوج هنايا باينين ولكن راه معاه حتى هادي، ولكن ما يمكنليش نجمع ثلاثه بحال هكا، ما يمكنش. دونك اش غادي ندير، غادي نجمع هاد الجوج هادو بوحدهم. دونك ها هما هاد الجوج هادو بوحدهم. الوغ قلنا نقدروا نجمعوا بربعه، يعني نقدروا يعني من جوج لربعه 6 ايتترا. دونك هادي راها جايه متلاصقه، دونك غادي نجمعهم كاملين بحال هكا بربعه. دونك هاني حطيت لكم واحد لوكا اللي كيكون في نفس الطابلو، يعني في طابلو واحد كيكون الريزولطا عندنا اوريزونتال و فيرتيكال وديال 4. دونك غادي نشوفوا دابا شنو غادي تساوينا هاد لا فونكسيون. دونك f5 تيغال. دونك هنا كي كنديروا نحسبوا كيما يعني كل حاجه في طابلو بوحدها، يعني كيما قبل كنا شفنا غير الطابلو ديال فيرتيكال بوحدو. دونك بحال هادو غادي نحسبوهم كاع ما كاينينش، غادي نخدموا غير هادي بوحدها. عاوتاني ملي نمشيو لهادي نحسبوا بحال هادو كاع ما كاينينش، نخدموها بالطريقه ديالها. وهذه كذلك. دونك نبداو بهذه ولا بهذه بحال نبداو بهذه مثلا. دونك هذه شنو عندنا هنايا؟ عندنا قلنا في الفيرتيكال كنقراو اللي كتكون في لارونجي ديالها، يعني اللي كتمشي مع لو سونس ديالها، والجهه المعاكسه كنشوفوا اللي ما تبدلاتش، لو شيفر اللي ما تبدلش. دونك الا جينا نقراو الفوق شنو غادي تعطينا؟ هذه هي ا بار بي بار، ا بار بي بار، حيت هنا راها 0 0 هنا راها ا بي. دونك ا بار بي بار فاش هنايا في اللي ما تبدلش. دونك هنا عندنا واحد واحد وهنا عندنا 0 1. دونك الواحد هو اللي ما تبدلش، راه جاي في الدي. دونك ا بار بي بار دي. فوالا. دونك ها حنا كملنا مع هاد لا فونكسيون هادي. دونك باش نمشي للفونكسيون الاخرى راه قلنا كنجمعوهم مع لي فونكسيون الاخرى. دونك غادي نديرو هنايا واحد الزائد. دونك نمشيو لهادي، هاد لا فونكسيون الفوقانيه. دونك هادي شنو عندنا اوريزونتال. دونك كذلك كنشوفوا اللي كتمشي معاها في نفس الخط، يعني في نفس لو سونس. ومن بعد الفوق كنشوفوا الجهه المعاكسه، كنشوفوا شنو هو زعما لو شيفر اللي ما تبدلش. دونك غادي نشوفوا هنايا ولا هنايا. دونك غادي نديرو هنا شكون اللي ما تبدلش، عندنا واحد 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 زيرو. دونك هاد الواحد هو اللي ما تبدلش، راه جاي في البي. دونك غادي نديرو بي. وكنقراو هنايا شنو عندنا سي بار دي بار. دونك غادي نديرو بي سي بار دي بار، حيت راه 0 0. دونك سي بار دي بار. دونك كملنا مع هادي. غادي نديرو بلس شنو، نمشيو لهاد لا فونكسيون ديال عاوتاني كنقراوها. دونك قلنا في لوكا ديال 4 كتكون ساهله، الفوق كنشوفوا اللي ما تبدلش والتحت كنشوفوا اللي ما تبدلش. دونك شكون اللي ما تبدلش؟ الفوق عندنا واحد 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 0. دونك ما تبدلش هاد الواحد هذا، وهاد الواحد هذا هو الأ. دونك غادي نديرو أ. والتحت كذلك نشوفوا شكون اللي ما تبدلش. دونك عندنا هنايا واحد واحد 0 1. دونك هاد الواحد هو اللي ما تبدلش، راه جاي في دي. دونك دي. اي فوالا. دونك لا فونكسيون ديالنا هي ا بار بي بار دي بلس بي سي بار دي بلس ا دي. فوالا. دونك هذا هو لو ديرني اكزومبل ديال اون فونكسيون لوجيك. نتمنى هادشي يكون مفهوم. وكان هذا هو زعما اخر حاجه ديال الباراغراف ديال سامبليفيكاسيون دي فونكسيون لوجيك بار لا ميثود دو تابلو دو كارنو. ونتمنى تكونوا فهمتوا هادشي مزيان. وندوزو يبقى لنا اخر حاجه غادي ندير لكم واحد ليكزرسيس اللي شامل الكور كامل، داكوغ، باش من خلاله نشوفوا اللوجيغرام كي نديروا الرسمه، حيت خاص ضروري واحد ليكزرسيس باش نرسموا اللوجيغرام ديالو. دونك غادي يكون اخر فيديو هو الفيديو اللي من مور هذا ان شاء الله ديال الكور ديالنا. ونتمنى يكون هادشي مفهوم، ونتمنى تكونوا استفدتوا. وشكرا، نتلاقاو في فيديو جديد.